السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ مروان جوج. ومن بين تحضيرات العيد نشارك معكم هذا الصابلي كيجي رقيق في المنظر نتوما كتشوفوه. واحد الصابلي ليه هشيش ورائع وكتميزو واحد الحشوه كنديرها فيه نتوما كتلاحظوا في التحضيرات. حشوه كتجيبو بنين بزاف. هاد الحشوه كيجي بها واحد الصابلي رائع لا في المنظر ولا في المذاق. نتوما نقسموه كي قلت لكم كيكون هشيش وحشوه هي كتبان لكم رائع بزاف. قبل ما نبداو التحضير ديال هاد الصابلي بغيت نشكركم على التعليق ديالكم ونشكركم بزاف عليها، وكذلك اللي شاف الفيديو وعجبو يدعموا بلي بارطاج بين الاحباب والاصدقاء وبلي لايك. ودابا ندوزو نوجدو هاد الصابلي ديالنا. يلا نبداو على بركه الله. عندي هنايا البنات 125 غرام ديال زبده حيوانيه نص ربعه اي 125 غرام. عندي اصفر بيضاء، عندي 2 معالق كبار ديال الكاكاو، 2 ساشيات ديال الكاكاو، عندي 90 غرام ديال السكر كلاصي اي سكر ثقيل راه مغربله مدوزه في الغربال هو والطحين. دابا غادي الطحين سميتو القياس ديالو هو تيبقى على حسب الخليط، ان حسب النوعيه ديال الطحين كاين اللي كيشرب كاين اللي لا. دابا غادي نبداو نخدموا هاد المقادير. غادي نخدم انا بالطراب الكهربائي، المهم كل واحد اما بالطراب الكهربائي بالطراب اليدوي ولا هي بيديك، المهم لي باش ما بحال غادي نزيد صفر بيضاء على الزبده 125 غرام و90 غرام ديال السكر كلاصي. كنعاود المقادير باش زعما لان الحلوه البلديه خص المقادير بالتدقيق ديالها باش تصدق. ودابا غادي نبدا كنطرب في هاد المقادير ثلاثه السكر والزبده وصفر بيضه. غنبقى كنطرب فيهم حتى كيذوب داك السكر مزيان في الزبده، يتجانس هو وياها مزيان ما يبقاش كاع باينين تتولي تقريبا كيولي الخليط ابيض. اللي كنضيف الكاكاو ونضيف الطحين هانتوما غتلاحظوا معايا حتى لا خلطوا بالطرابله بيديكم نفس الطريقه غتبقاو هكا حتى يذوب مزيان السكر. دابا تخلطينا الزبده والسكر والبيض الصفر بيضه. غنضيف دابا الكاكاو ونضيف الطحين. واول نصيحه غادي نقول للبنات خاصه البنات المبتدئات هي ان نخلطوه باطراف اصابع، نجمعوا هذا الخليط باطراف ديال الاصبع، ما ندلكوش العجينه ما نعجنوهاش. هذه زعما النصيحه الاولى باش صابلي يصدق هي هذه. المعروف ان صابلي ما كيتعجنش ما كيتدلكش صافي. غنبقاو بهذه الطريقه كنجمعوها هكا بطرف اصابع والطحين نزيدوه شويه بشويه حتى نحسو بهذاك نعرفوا القياس بين يدينا، نحسو بمقدار ديال العجينه خدات حقها في الطحين صافي ونحبسو. نبقاو على هذه الطريقه حتى تتجمع لينا العجين. هانتوما البنات العجينه دابا جمعتها، دخلت فيها تقريبا 170 حتى 180 غرام تاع الطحين باش جمعتها. غادي نلويها في هذا الفيلم اليمونتير وندخلها للثلاجه واحد ساعه حتى تبرد وتشد راسها شويه مزيان. اللي نخرجوها نسرحوها نطبعوها. بعد ما برد صابلي البنات خرجته نتوما كتلاحظوا بديت كنسرح فيه. خديت بلاستيك غذائي ودرتو بيناتهم العجينه وكنسرح فيها ان هكا العمليه كيجينا سهله، تجينا خدمه بها سهله. نسرحها نديرها رقيقه واحد شويه لان غندير هذيك وحده فوق وحده. خصني نرقق شويه العجينه باش ما يجيناش صابلي غليظ. الا بغيت ديروه غير وحده هكا شكل واحد ما بغيتش تلاقيوهم خليوها شويه غليظه. والفكره اللي بغيت نشارك معكم في هذا الصابلي اللي انت كي لاحظتوا في اول فيديو ديك الزواق اللي جا فوق الصابلي درتو بهاد الطابيه او حصيره ديال السيليكون. انا نوريها لكم هي باش صاوبطوا. عجبني المهم جربتها عجبتني وقلت نشاركها معكم في هذا الصابلي. خديتها عندهم شريتها عندهم اللي كيبيعوا الاواني و ديك المنظمات داكشي ديال البلاستيك. خديتها منه كتباع ب5 دراهم.
جبتها غسلتها مزيان نهار استعملتها، ودابا بغيت نصاوب بها هاد الصابلي. هي المهم رخيصه ماشي بحال السيلبات، فيه ديك الزواقه تجيب الصابلي مشبك، ولكن الثمن ديالو شويه طالع. هذه الزواقه تاعها راه كتبقى واخا طاب صابلي ما كتمسح ما والو. هانتوما لاحظتوا في فيديو صابلي بقات فيه الزواقه ديالتها، غنحطها وندير فوقها العجينه ونسرحها واحد شويه حتى كتطبع لينا فوق العجين. ما سرحتها فوق الطابيات السيليكون. دابا غادي نبدا كنشكل فيها بالطابع اللي اختاريت انا، هذا دائري، غادي وحده مدوره وحده مثقوبه من الوسط، وكيبقى لكم اختيار تخدموا بالطابع اللي كتفضلوا واللي متواجد عندكم. غادي نبدا كنطبع فيها، والطابع راه درت فيها ورق خاص بالطبخ باش ملي نطبعها نحط الحلوى فوق في الطابع اللي فيها ورق خاص بالطبخ. واخا نستعمل الورق كي كيبان لكم نعاودو نديروه، المهم حتى تيتحرق يولي كحل اللي كترميه. واخا الا مستعمل مره وجوج ثلاثه ما تحرقش يستاهل، عاودو خدموا به. هانتوما كتلاحظوا شتيش الزواقه كتجي في صابلي، قلت لكم ما كتعطي واحد المنظر رائع بزاف للصابلي. واخا هو الطابيه رخيصه 5 دراهم، ولكن كتعطينا صابلي زوين. صافي لكن من تيكون صابلي ما فيهش كاكاو كتبان فيه مزيان، تتبان الزواقه تاع الطابي كتبان فيه غزاله. صافي هانتوما قلت لكم دابا الطابه راه مصوبه، ندير فيها الحلوى تاعي، نبقى هكا كنطبع حتى نكمل كل الكميه اللي عندي، وغادي نديرها في الثلاجه تقريبا واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه يعني نديرها طيب. الفران الحراره 160 درجه تقريبا، حراره متوسطه، وغادي نخليها طيب ما بين 10 دقائق حتى 12 دقيقه. ومع ذلك غنقول لكم تقابلوا الفران كل واحد يبقى مقابلو بزاف الحلوى، يرد ليه البال حتى كتوجد. البنات بغيت نوريكم بان الصابلي اللي كنديرو في الثلاجه تيبرد، اللي كنديروه يطيب. هذه هي الفائده ديالتها، بان الصابلي كيبقى في الحجم تاعو، ما كيتعوج، ما كيخسرش لينا، كيبقى بالشكل ديالو. بعد ما درنا صابلي كيطيب، دابا غنجيو نصاوبوا العناصر ديال الحشوه باش بينا نزوقوا هذاك صابلي. عندنا اول حاجه عندي هنا كاس ديال الكركاع هرمشتو رقيق، ممكن تعوضوه بكاوكاو تحمروه حتى هو ديروه تهرمشوه رقيق بزاف. عندي كاس ديال حليب غبره، عندي هنايا كذلك كاس ونص ديال الكنافه، قطعتها رقيقه، بغيت نحمرها باقي ندوزها في الزبده حتى كتحمر، حتى تحمر كطيب. هنا ندير الحشوه حتى تيطيب صابلي. وعندي هنا نيسلي على حسب الخليط حتى نجمع به الخليط اللي عندي، وغادي نشعل النار على المقله، ندوب الزبده، وغادي نبدا كنحمر الكنافه هي الاولى، ونفس المقله غنحمروا فيها حتى حليب غبره حتى هو. بعد ما تذوب الزبده غادي نخوي الكنافه ونبدا كنحمر فيها، وردوا لها البال لانها دغيا كتحرق، نردوا لها البال مزيان ونديروا نار متوسطه. صافي دابا تحمرات، نتوما كتوليها بحال هكا محمرات كطيب لان بلا عمرو بها، باقيش غادي نديروها في الفران، كتولي هكا ذهبيه اللون ديالها. ودابا نديرها في التبصيل قلت لكم تردوا البال معها وديروا النار هي تكون متوسطه لان دغيا كتحرق. نخويها دابا في التبصيل، ونفس المقله غادي نحمروا فيها كذلك نيدو اي حليب غبره. دابا درنا نيدو كيتحمر، هو ما محتاجوش نديروا ليه كاع الزبده، توا نبقاو كنحمروا فيه نحركوه وردوا تا هو ليه البال، حتى هو دغيا كيولي حمر كيبغي يتحرق. دائما النار متوسطه حتى كيولي لنا على هذا الشكل، تيولي لنا بحال هذا الشكل. ها نتوما شفتوا تيولي بحال هذا الشكل الطحين اللي حمرناه. صافي نخويه في التبصيل ونمشيو باش نجمعوا العناصر كلها بالنسلي.
دابا نخلطو العناصر اللي حمرنا، نيست عفوا داك الحليب غبره والكنافه اللي حمرنا والكركاع، وغنجمعوهم بحليب مركز محلى نيستلي. غنبقاو نخوي شويه بشويه وكنحركو كنخلطو حتى كنجمعوها حتى تولي عندنا عجينه ما تكونش قاصحه، تكون مطلوقه، لان نيستلي كيجمد مع دغيا كيجمد. نخليوها مطلوقه ونبقاو كنخلطوه هكا حتى يجمع لينا هذا الخليط. دابا البنات غادي نبداو نديرو التزيين، راه بديت ولكن ما تصورليش هذوك الاولين، ملي جيت نشوف لقيت راسي ما تصوروش. المهم غادي نعاود معكم. هذيك العجينه راه خديتها درتها كويرات هكاك، غادي نبقى نهز منهم شويه ونحط فوق صابري، داك صابري العادي اللي ما متقوبش اللي مسرح، ونبقى نسرحو هكا بشويه بشويه، لان رقيق وهشيش دغيا الا بركتي تقدر تهرس ليك. صافي كنسرح بهاد الطريقه كتلاحظوا، ونهز الاخرى اللي فيها ديك التقيبه من الوسط ونديرها ونلاقيهم ونبركيه بشويه حتى يتلاقاو مع النيس اللي فيهم، راه دغيا كيلصقوا. يجي الخليط الحشوه فيها مجموعه بنيستلي كتلصق. صافي كناخذ موس بحال هكا ولا شي حاجه وكندير فين هذوك الجناب كنقادهم. نتوما الطريقه واضحه، ما كنحاول نوضح لكم كل شيء باش يجيكم المهم لو تجربوه يجيكم سهل. صافي كنحطها وكنبقى نستمر على هذه الطريقه حتى كنكمل كاع الكميه اللي عندي. هنا نزين ندير لها التزيين الاخير اللي من الوجه الفوق. بنات الصابلي ديالي يعني كملته بالتزيين، كملت لصقته كامل. خديت شوكولاط ذوبته ابيض ودرت هذوك خطوطات من الفوق، درت هذوك العقيق الخاص بالحلويات درتهم هكاك من الوسط. صافي كيبان لكم انتما كيجي واحد الصابلي رائع، من المنظر ديالو كيجي رائع كيفتح الشهيه انك تاكليه. المذاق ما نقول لكمش حتى زعما تجربوا غتعرفوا علاش كنهضر. كيجي واحد المذاق وديك الحشوه رائع بزاف مع العجينه فيها الكاكاو وهذيك الحشوه بالخليط ديالها، كيجي واحد اللذه واحد البنه مختلفه بزاف على لي صابلي زعما الاشكال الاخرى. كيجي رائع. كنتمنى هذا الاقتراح ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه تزينوا به طاوله العيد ان شاء الله. ما بقى لي دابا الا ودكم نقول لكم شكرا على المتابعه، والى اللقاء ان شاء الله في اقتراح جديد وفيديو جديد، ونهاركم مبروك ومع السلامه.